الله وبركاته. إخواني مساء الخير مرة أخرى، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وتكونوا استوعبتوا معايا واستمتعتوا معايا أوسي بلا بروميير سيونس اللي درنا au niveau de la communication. كنا تكلمنا على طريقة ديال لابرونتيساج، علاش كان بغيت نتعلم اللغة الفرنسية، علاش بغيت نتكلمها أوسي مع الناس، فاش لايقه ليا اكسترا، دماغي كي تيفكر. هاد المسائل كلها هي شفناها في لا فيديو، وغادي عاوتاني نخلي الرابط عاوتاني ديال هذيك الحلقه وديال ديك لا فيديو ان شاء الله باش تشوفوها مره اخرى، باش يمكن لكم تربطوا ما بين المره اللي فات وهاد المره ان شاء الله. لكن avant comme d'habitude n'oubliez pas de vous abonner dans ma chaîne, d'accord, فعلوا الجرس، d'accord. اون بليس خليو لي كومونتير، باسكو هاد لي كومونتير اللي خديت زائد هادو اللي غادي يجيو ان شاء الله، غادي نقول لكم علاش هاد لي كومونتير هما اسونسيال. حيت لا لونغ فرونسيز فاش تنبغيو ناخدوها كندخلو شي كلاس ولا للسونتر ولا في المدرسه ولا جو سي با، داكور، لا فوزيت راكم فاش كندخلو عندنا واحد لا ميثود ا سويفر. كاين واحد كتاب، كاين طابلو، كاين استاذ كيقرا، كنسمع اش تيقول. اذا هنا كيوقع ليا اختلاف في لاكلاس، ان كل واحد كاين اللي تيشد كاين اللي ما تيشدش، وتتولي واحد العمليه نفسيه شويه كتاثر على لابرونتي، وكيولي يقدر ابوندوني. هذه مساله كيترك كيتخلى كيمشي في حاله، كيقول لك اولا تيقول لك نو طريقه الاستاذ ما عجبتنيش، فانا كندوز للمساله الثانيه، طريقه الاستاذ اللي ما كتعجبش. ماشي الطريق، ماشي هو ما جا باش يقرا حتى سلم قال لك اودي انا راني ما عارفش وبغيت نعرف، داكو. اذا واش انت عارف باش تخليني نعرف؟ سؤال شكون اللي غيجاوب عليه؟ كيجاوب عليه واحد، هو اللي كيجاوب عليه، هو عامل الوقت والاراده عندهم بزوج ما بين الاستاذ وما بين التلميذ. دونك هذاك الكومونتير هنا فاش غنهضر على الاختلاف في الكومونتير، انك فاش لما تكتب تقول ها لا سيتوياسيون ديالي انا رانا كنلقى صعوبه او نيفو دو كوا دو سا و دو سي، داكو، انا عندي مشكل في هادي ولا في هادي. الا ما كتقولش المشكل ديالك فين، على خاطر لما كتمشي شي سونتر تيقول لك اجي نديرو تيست دو نيفو. كتسمعوا بهاد المساله ديال التيست دو نيفو. هذاك لو تيست دو نيفو ما عرفتش انا، بالنسبه ليا تيبان لي ماشي تيست دو نيفو، كاين واحد الحوار ما بين الاستاذ والتلميذ. الا كان مثلا هذاك الاستاذ عنده علاقه بلا بسيكولوجي او نيفو داكو ديال لونسينمون، ولا عنده علاقه ب يعني كما تنقولوا علم النفس في علم النفس في التعليم، داكو. اذا الا كانوا هاد الزوج مرتبطين في شخص واحد يقدر يوصل. وهذه كنسطر عليها من اهم الاشياء، ان اللي غادي يلقي واحد الدرس خاص يكون عنده شويه ديال البسيكولوجي باش يقدر يفهم النفسيه ديال لابرونتي باش يعطيه. سافو دير كوا؟ خاصو يقراه قبل ما يقريه. انا ما يمكنليش غادي نقريك مثلا ا ديستونس كوم سا اترافير واحد لا فيديو وغادي تقول وما خديتش ولا تيهضر بالعربيه. انا عرفت علاش كنهضر بالعربيه، باش نوصل لك، ولما توصل داكور تفهم هاد لي بروميير زيتاب، داكور، راك غادي توصل انك تطرح السؤال ولو بالعربيه. ما كنقولكش انك تطرحوا عليه بالفرنسيه، بالعربيه، وغادي نمشيو باش نحطوا يدينا على لو بوين دو ديبار اللي غادي تفهم بها، وغادي تقول وي هاد لو بروف افي ريزون، داكور. الوغ ماتنون جو فو دير ان شوز، ما تنساوش تابوناو، باسكو راه هذا هو اللي غادي يكون يوصلك به دائما الجديد. 2 تفعل الجرس، اي 3 بيان سور خلي لي الكومونتير. وفي الكومونتير ماشي باش تقول لي مثلا راه عندي طريقه زوينه ولا ماشي زوينه، لا قول لي انت شنو مشكلتك في اللغه او مع اللغه، ماشي عقده. اتونسيون ماهيش عقده، داكو، لانك كتكلم ما عندكش عقده، داكو. الفرنسيه ماهيش عقده. انا كنسمع بزاف ديال لي زيتيديون اللي كيكونوا كيقراو عندي تيقول لك حلمي انني نتكلم اللغه الفرنسيه، وانا كنت قلت في الحلقه اللي فات ان اللي تيقول حلمي راه كيبقى تيحلم، لكن لو بوت سي دو بارلي، داكور.
mon rêve c'est de parler la langue française, c'est un rêve يعني يقدر تغياليزا يقدر ما تغياليزاش لكن دابا كنقول لك قول لو but c'est de réaliser d'accord هذا l'objectif اللي هو parler et discuter et communiquer avec les gens au niveau de la langue française. Très bien. على بركة الله نبداو الدرس ديالنا. غادي نتكلم على لا بروميير لوسون وهي سو بريزونتي. اول حاجه خص نقول شكون انا ما غاديش نترجم لك رغم انه يقدر شي حد يقول لك مثلا لا راه خصنا نتعلموا كما قلت المره اللي فاتت خصنا نتعلموا اللغه بلغتها ما نترجمهاش ولكن انا داير لو ديبار داكور راه جو سي سكو جي دي راه لو ديبار راه الفو لو فير داكور غادي ما تنعيش واحد الكونتراديكسيون نو هو لو ديبار باش تفهم صوف دو شوز انا ما غاديش نوريهم لك دابا ما نهضرش معاك بالغرامير وما غنهضرش معاك على الكونجيغيزون. بالنسبه للكومونيكاسيون ما تنهضرش على هاد لي شوز. بالنسبه للانسان اللي تيقرا مثلا في ليكول ولا في الليسي ولا في الكوليج ولا هذا راه الى بيزوان دابروندغ كل شيء يعني الغرامير الكونجيغيزون والاورثوغراف لكن هذا لا يعني اننا ما ندوزوش ليه لا غنمشيو ليه ولكن في لو ديبي راه بعدا نتفاهموا تعرف شكون انت وشكون انا. قلنا لا بروميير لوسون سي دو سو بريزونتي وهاد سو بريزونتي سي دو دير كي جو سوي داكور comment je m'appelle d'accord quel est mon prénom quel est mon nom de famille par exemple. Et donc là la première question اللي مطروحه هي comment tu t'appelles. Donc فاش كنقول comment tu t'appelles ça veut dire j'aimerais bien de dire je m'appelle Ahmed, je m'appelle Mustafa, je m'appelle Ali, je m'appelle هيثم etc. اذا هنا كنقول الاسم راك سمعتي وغادي تفهم حتى لو تكون فغي فو دي بيتون داكور ان فو دي بيتون راه غادي تفهم بان تنتكلم على الاسم انت تتكلم على الاسم ديالك اللي تعرف به راسك. اذا كومون تي تابيل جو مابيل وغادي نجاوبوا على السؤال ديالنا هنايا. اذا هنا فاش كنقولوا كومون تي تابيل كتكون عندي واحد لو جو لاحظوها غادي نحطها هنايا اكوتي وغادي نخليها هاد لو جو نبغيك تشوفها داكور. عندي هنا كومون تو تابيل غادي نسمعها بالسمع ونخليها عندي. بالنسبه لكم انا غادي نكحل شويه باش تحاولوا تشوفوا وتنقلوا في الدفتر ديالكم. اذا كنمشي لا بروميير كيسيون لا دوزيام لا تروازيام لا كاتريام لا سانكيام اي لا سيزيام داكور. الوغ لا بروميير كيسيون كومون تو تابيل. اذا جو بوز لا كيسيون à toi d'accord à vous si d'accord comment vous vous appelez d'accord comment vous vous appelez. ما بغيتش نتكلم على البود بوليتيس وهذا هادشي حتى هو بلو تار ان شاء الله. الوغ خليونا في تي داكور نبقاو صحاب دي زامي اكسيتيرا. الوغ كومون تي تابيل غادي نقول جو مابيل داكور تنجاوب جو مابيل داكور جو مابيل. اذا هنا كنقول باغ اكزومبل جو مابيل خالد خالد سادي داكور سادي خالد سادي. اذا هنا الحرف الاول في الكتابه غادي نتكلموا عليه بلوتار تنكتبوا ماجيسكول والاخرين تنكتبوا مينيسكول. سادي كتبتها كلهم حروف كوم فو فوايي هنا تنكتبهم يعني ماجيسكول كاملين. اذا الحرف الاول من الاسم الشخصي ديالي تنكتبوا هكا في الكتابه مي حنا دابا تنتكلموا على اللغه. اذا جو مابيل خالد سادي. quel âge d'accord quel âge as-tu vous voyez quel âge as-tu quel âge as-tu. اذا هنا غادي نعاود نقول هنا عندي ان شوز ابروندر. اذا تنقول جي. كاينين بعض الناس غادي يقولوا اللي ما تنهضر على لي فو ديبيتون غايقول لك مثلا قال لي راه جو هنايا اللي فيها جي او وكاتب هنا جي داكوغ جي بوحدها وكاتب ما عملش هذيك الاو داكوغ. هذا درس باش نتكلموا على سكون ابيل لي فوايل اي لي كونسون داكوغ. غادي نخليهم من بعد ناخذها هكا بلوبسيرفاسيون كومون سا سيكري اي سا سيكري كوم سا غادي ناخذها هكا. مي هنا كاين واحد تعقيب صغير هنا خاصني الارقام باللغه الفرنسيه. اذا هنا تنعاود نسطر بان جو دوا سافوار جو دوا ابروندر ا c'est-à-dire apprendre les nombres. اذا الاعداد داكوغ ا كونتي جو دوا apprendre à compter ولا جو دوا dire les nombres باش نقول الاعداد والارقام اكسيتيرا. اذا تنقول كوم اكزومبل جي وتندير باغ اكزومبل عندي 25 ans داكوغ 25 ans. هذه مهمه هاد ان لا ريبونس ديالي ما كايناش هنا ولكن كنقول كي لاج تو تنقول جي 25 ans وكنعمل البوان. كونت il s'agit d'une question
حاجه اخرى في لا كيستيون اللي بالاحمر كوم فو فويي لا فين ما نلقى لا كيستيون اللي كاينه بوين دانتيروغاسيون تتمشي لا فوا ديالي هكا وتنطلع وكنحط هنا البوين دانتيروغاسيون داكوغ. اش كنقول كي لاج tu داكوغ كي لاج tu تنطلع لا فوا ديالي باش تنبين بانه سؤال. في لا ريبونس كنزل من لا فوا ديالي je baisse ma voix avec point final. اذا j'ai 25 ans j'ai 25 ans. Quel âge as-tu? J'ai 25 ans. كنهبط في السؤال كنطلع في لا ريبونس كنهبط وكنعمل بوان. دونك هادو تيدخلوا في لا فونيتيك ان شاء الله اللي غادي نشوفوها في واحد لا سيونس حتى هي خاصه بها. La troisième question, on parle sur la profession, la fonction, d'accord, la fonction ديال الانسان ولا لو ميتي ديالو، داكوغ. اذا تنتكلموا على الوظائف الحرف المهن، داكوغ، الوظائف والحرف والمهن. كيس كو تو في دون لا في، داكوغ. اذا اول حاجه كنسال على الانسان لما كنقابلو او كنتلاقاه كنسولو على سميتو كيسولني على سميتي، ثم ما كنسولوش على لاج ديالو باسكو سي با انتريسون دو سافوار كي لاج هاتيل، داكوغ. نو ما غاديش نسولو على لاج لان انا في اطار انني نتعرف على واحد الانسان، داكوغ. تنقول له كيس كو تو في دون لا في باسكو سي intéressant, très bien, d'accord, de dire, de demander la profession ديالو. إذا فاش كنسولو على المسائل ديالو لأن أنا في إطار أنني نتعرف عليه باش نقدم له شنو كنعمل في حياتي وشنو كيعمل في حياته هو. إذا كيس كو تو في دون لا في. كنقول باغ اكزومبل هنا جو في دير باغ اكزومبل جي، داكوغ، جو سوي كنهضر على طالب، جو سوي étudiant، داكوغ، étudiant. Je suis étudiant. كنعمل لا ليزون. هذا حتى هو كاين واحد لا تكنيك، هو درس ديال لا ليزون، كنقرا كيفاش كنربط، داكوغ. اذا هادو بالنسبه للناس اللي كيقراو راه غادي يعرفوا بان عندي الربط. بالنسبه للناس اللي سو سون لي بروميي زيتاب ولا لي بروميي كور ديالهم ولا لي بروميير لوسون ديالهم راه غادي يقولوا بانه ما فهمتش شنو هي لا ليزون. هذا سي با لو طون، مازال ما وصلش ان شاء الله لو طون ديالها باش نديروها مستقبلا ان شاء الله. اذا اي جو مي توجور بوين. هاد المسائل كننطيها في واحد الدفتر ديالي وكنخليها باش نبدا نشوفها. وهذا الشرح اللي كنعطي دابا انا رد ليه البال. جو ريبيت اونكور اون فوا، جو مابيل خالد. لا كيسيون كومون تو تابيل؟ جو مابيل خالد. سادي اي كيل اج اتو؟ جي 25 ans. هذه هي العام، سنه 25 سنه، داكوغ. Qu'est-ce que tu fais dans la vie? D'accord. On dit je suis étudiant. Ou عندنا quelle est ta nationalité? La nationalité, on parle sur le pays, d'accord. البلاد ديال كل واحد فينا. إذا تنهضروا على الجنسية ديال كل واحد فينا وتسأل شي واحد على الجنسية ديالو، داكوغ. إذا هنا كاين في المغرب بيان سور كنقول بأن je suis، ماشي حيت كاين ولكن حيت أنا مغربي، داكوغ. je suis، داكوغ، marocain، d'accord. Je suis marocain. N'oubliez pas بأن هنا فاش كنتكلم على الماسكولين، كنتكلم على خالد، داكوغ. هو مغربي أو أنا مغربي، تنتكلم على خالد اللي هو أنا مغربي، داكوغ. إذا تنقولوا كيلي تا ناسيوناليتي كنجاوب جو سوي ماروكان ولا تنقول ما ناسيوناليتي اي ماروكين، داكوغ، اي ماروكين. إذا ماروكان إلا كانت هي، ولكن هنا نخليونا حنايا في هذا الشكل هذا جو سوي ماروكان. Puis après, je vais passer, d'accord, à la cinquième question. Où tu es né, d'accord, où tu es né, je parle sur la ville où vous êtes ou là où tu es né, la ville. إذا تنهضر على المدينة اللي تزاديت فيها. كنقول في لا ريبونس، داكوغ، وراه ديما كنهضر على الماسكولين. كنقول في لا ريبونس je suis، داكوغ، encore une fois, je suis، داكوغ، né. وهنا غندير واحد الأ، attention هي أ de préposition A avec accent bien sûr plus، d'accord. هنا كندير هاد الأ plus ville، la ville. alors plus ville، الفيل هي المدينة، داكوغ. إذا جو سوي ني أ وكنحط المدينة. هاد أ سي أوبليغاتوار، ما يمكنش نقول جو سوي ني باغ اكزومبل جو سوي ني غابة، نو، جو سوي ني أ غابة باغ اكزومبل، داكوغ. Je suis né à Rabat, je suis né à Casa, à Marrakech, à Fès, etc. D'accord.
Et toujours je mets le point d'y pour montrer que j'ai fini de répondre sur la question, d'accord. من بعد غادي نمشيو le lieu d'habiter, c'est-à-dire je parle sur le lieu où j'habite, où se trouve la maison où j'habite, d'accord. المسكن, المأوى, الدار, l'appartement, etc. إذن où habites-tu؟ إذن هنا في la réponse تنقول j'habite, encore une fois j'habite. هنا كنقول عاوتاني لا بريبوزيسيون تكون عندي ا او بيان تنعمل او. فوي او. اذا ما عرفتش مثلا لا بلاص ولا اماسيغا ولا كاسبا ولا كيلكو شوز كوم سا، ولا تنقول او كارتيي الهدى او كارتيي نور اكسيتيرا، داكوغ. اذا هنا الا كانت فيمينا تندير كان لو كارتيي تندير لو او، داكوغ. اذا هنا تكلمنا على سو بريزونتي، اذا كيفاش غنقدم راسي. نعاود باش نقدم واحد الملاحظه الى انتبهتوا لها غادي نشوف بان لما تكون عندي تو، داكوغ، تكون عندي بوين دانتيروغاسيون. فين ما تكون عندي تو تكون عندي بوين دانتيروغاسيون. هاد المسائل اللي بغيت نشوف دابا، ما بغيتش نهضر شنو هي، غادي نقولوا فين ما تكون تي نحاول نلاحظ بعيني تكون عندي بوين دانتيروغاسيون، داكوغ. tu encore une fois عندي point d'interrogation. Vous voyez عندي ta، d'accord، ta عندي point d'interrogation. عندي tu عندي point d'interrogation encore une fois. Et à la fin, d'accord، عندنا tu encore une fois on a le point d'interrogation. Voilà. إذن هذا ça montre qu'il s'agit d'une question. ولكن من بعد غادي نقراو la question بوحديتها. ما غاديش نقول بأنه la langue française c'est de poser ou d'apprendre, de poser des questions, de répondre. Non, c'est pas ça la communication. La communication c'est de comprendre, d'accord, qui je suis d'abord, d'accord. أنا مني إليه. مازال ما وصلتش أنني نتكلم على الآخر، مثلا سؤال جواب، حيت أنا ما يمكنش نكون جالس مع راسي ونبدا نسول راسي ونجاوب. دابا شي واحد يسول راسو تيجاوب سا سفي با، يعني خاصو شي حد اللي يسولو باش هو يجاوب. ولكن في لو ديبي حنا ما محتاجينش، لان نخافوا كي تنقولوا تيخاف الانسان اللي يرتكب خطا ولا يغلط مثلا في انه يتجاوب مع الناس وهذا بالفرنسيه ويتبلوكا اكسيتيرا. نو، اذا او ديبي جابرون سيت مانيير، داكوغ، جابرون سيت مانيير هي الاولى. كنوبسيرفي كيف قلت المره اللي فاتت في لا فيديو الاولى. في لا فيديو الاولى كنا قلنا بانه علاش خصنا نتكلموا اللغه بلغتها، يعني ما نتكلمش بالعربيه. ولكن انا عرفت بان سي لو ديبي. بالنسبه اوسي لابرونتيساج ننتبه، لانه فاش كنكونوا كنعطيو وكنشوف بعض الزملاء مثلا اللي كيقدموا لي فيديو ديالهم كيقدموا بعض المرات اشياء وكيقولوا بانه كيترجم مثلا، ما عرفتش انا كيترجم الاسم العربيه، اي سؤال مثلا هو يترجمه العربيه. انا ماشي ضد اننا نتكلموا العربيه، داكوغ، ولكن خاصنا نفهموا، داكوغ، لا بروميير شوز كون دوا كومبروندر، داكوغ، هو لابرونتي راه عنده ان بروبليم، راه ما جا باش يتعلم، حتى عنده مشكل. المشكل ديالو بغى يفهم كيفاش يفهم، داكوغ، بغى يفهم كيفاش يفهم. هو ماشي ما تيفهمش، هو تيفهم، ولكن بغى يفهم كيفاش يفهم هذه اللغه. هي ماشي عقده، نو، لوان دو لا، ولكن هي تكنيك. هذيك لا تكنيك هي اللي غايبه دابا. لا تكنيك باش ناخذ كيف تعلمت انا تعلمت بلا تكنيك، ما تعلمتش بالحفاظه، ما تعلمتش قراها هكا احفظها صافي ونقولها، وراه افيك لو طون راك غادي توصل. انا حبيت نفهمها، هي نفرتها نشوفها باش نعرف كيفاش نولي تنوظفها في اماكن اخرى، داكوغ، في ازمنه اخرى. اذا سي بور سا غادي ندوزو، تكلمنا على سو بريزونتي، وغادي ندوز دابا لي بروميير بارتي، داكوغ، d'apprentissage. Avant de commencer de se présenter, il faut comprendre que on doit apprendre les salutations d'abord. اذا هادو تاني لاحظوا، انا عاودت رجعت باللور، ما بقاش سو بريزونتي، ولات ليا لي سالوتاسيون، ومن بعد لي سالوتاسيون غادي نلقى شي حاجه اخرى اللي هي قبل، عاوتاني كاينه نورا لي سالوتاسيون. ابروندر اوسي اللي غادي نتعلم منها تا دو شوز افون دو كومونسي دو سو بريزونتي. اي ميم مي il faut toujours être poli et commencer par les salutations. تحيه راه لابد منها هي الاولى، كما بديت انا في الاول.
وبين قوسين غنحلو ونعاود نسدهم، هي باش قلت لكم السلام، فعلوا الجرس وتابوناو وكذا. راني تنذكركم مره اخرى. داكوغ، لي ساليتاسيون هما اول حاجه كنبداو بها، ثم كندوزو سو بريزونتي اللي هي هذه. وكيكون عندنا ان رونديفو، ça veut dire quoi un rendez-vous? Ça veut dire que on a un rendez-vous qu'on a fixé déjà et on est là dans la rencontre. اذا درنا واحد الرونديفو وتلاقينا. فاش كنتلاقاو شنو كنلقاو؟ كنلقاو بان راه on a fixé une autre répétition، غادي نريبيتيو لا رونكونتر بيناتنا. داكوغ، هاد لا ريبيتيسيون ديال واش vous avez satisfait par ce que je viens de vous donner là comme première leçon. Ça vous intéresse? D'accord? أكيد إذا كان مهمكم غادي تخليو واحد الكومونتير et vous allez poser la question. C'est quoi votre problème? D'accord? Au niveau de la langue française. شنو هي مشكلتي أنا؟ أنا مشكلتي تنطبلوكا فاش كنبغي نتكلم. أنا مشكلتي المشكلة اللي عندك كتبها بالعربية، ماشي مشكل ديرها في الكومونتير. هي علاش غادي نجاوب. وماشي غنجاوبك انت باسم، غادي نجاوب انا في الدرس. داكوغ، غنمشي ونحط الدرس ديالي. اذا غنرجعوا قلنا لي ساليتاسيون هما اول حاجه. اذا هما اول حاجه، اول رقم ديالي هما لي ساليتاسيون. دوزيام نيميرو سي se présenter. D'accord? Troisième, c'est le rendez-vous. 3. Et le quatrième, la rencontre. On est là. يعني درنا اللقاء بيناتنا. إذا 4. Et le cinquième, d'accord? ولا la cinquième partie هي la répétition. إذا غادي تكون عندنا مقابلة أخرى إن شاء الله à travers une autre ولا une nouvelle vidéo إن شاء الله. J'espère bien que vous avez bien compris. حاجة أخرى اللي ما فهمش شي حاجة يخليها لي في الكومنتير، راني مستعد نجاوب عليها إن شاء الله. مي غادي نحل واحد القوسين ونسدهم. راه في الوقيته اللي كنتكلموا على l'apprentissage au niveau de la langue française وكنقولوا bon un prof par exemple ولا un maître qui donne les cours de langue française pardon يتكلم بالعربية. إذا إلا كان غادي يتكلم بالعربية إذا ماشي هي لا لونغ فرونسيز اللي كنا كنتسناو. إذا إلا كيتكلم بلا لونغ خصها تبقى في لا لونغ اللي كما قال هو. إذا لا لونغ فرونسيز هي خاصنا نتكلموا بها من الأول، نشرحوا بها هي ونتكلموها هي وننهيو بها هي. لكن المشكل الإنسان اللي جاني ان فو ديبيتون باغ اكزومبل راه ما جا حتى كان هو في حاجة. لما في حاجة شنو كيقول؟ كيفاش واش قادر توصل ليا؟ لما كيكون عندك 5 زيلاف ولا 10 زيلاف ولا 15 زيلاف باغ اكزومبل 15 زيلاف في لا كلاس ديالك، اش كيكون عندك؟ كيفاش غتوصل لهم؟ اذا aujourd'hui on cherche la technique. d'accord؟ لا تكنيك هي اللي غادي توصل انك تتكلم باللغه الفرنسيه. الا غادي غير تكون مثلا انني كتاب وغادي نجيكم اوطون كو ميتر لا بروف وغادي نجي نحط لا لوسون ديالتي ونقول لك فوالا ها لي زيتاب اللي تندوزو منهم، كتبهم في الدفتر، حفظهم، دير لا ريبيتيسيون وراك غادي تهضر. غادي تكون يعني غادي ماشينالمون. داكوغ، بحال آلي. وحنا انا ما بغيتش تكون آلي، بغيتك تكون كتحس اش كتقول. داكوغ، سي سا لا ديفيرونس. اذا فاش كنتكلموا على لونغ فرونسيز تنتكلموا عليها يعني ومعها وحدها وفيها لا بسيكولوجي. داكوغ، اذا ما نقراوش لا لونغ غير هكاك، نقراوها بلا بسيكولوجي ديالك، يعني نفسيتك الداخليه، كيفاش انت كيفاش كتستقطب، كيفاش كتستوعب الاشياء. اذا هذا هو لوبجيكتيف ديالي انا، هو انني كان اونتر بارونتيز نقدروا نقولوا تنتفرس في التلميذ فاش تيكون قدامي، كنشوف لا فيزيونومي ديالو. داكوغ، فلما كنشوفها كتعطيني واش فهم الدرس ولا ما فهمش الدرس. لكن tant que on travaille à distance, c'est à vous de commenter et de dire d'accord, c'est quoi votre problème au niveau de l'apprentissage de la langue française pour communiquer et pour savoir aussi parler avec les gens. Donc moi je suis sûr que vous allez arriver Inch'Allah, ça c'est sûr. ولكن كما قلنا المره اللي فاتت il ne faut jamais abandonner. d'accord. يقدر يبان لك في الاول هذا الشيء غادي هكا، مي انا متاكد انك راك غادي توصل وغادي دير حاجه زوينه ان شاء الله. d'accord. خاص تكون عندك غير لونبي. Donc je vous remercie beaucoup, bon week-end, d'accord, et à la prochaine Inch'Allah. N'oubliez pas de commenter, de s'abonner aussi, وخليو سيرتو لي كومونتير ديالكم لان هما اللي غادي تكتشف بان راه حليتي واحد الباب ديال
la langue française au niveau de la communication. Merci.